مرحبا، شلونكم؟ اليوم سويت طرشي، احلى طرشي عراقي، بس الدبابة خلصت فما سويت بعد. واليوم سوينا طرشي عراقي في كندا. هذا طرشي يعني بالبيت، افضل من ما نشتري من المحلات. طرشي مشكل يا لوز، جوز ولوز. عندكم بعد شيش؟ اريد شيش. هسه بعد اسبوع يستوي، من يستوي يصير جوز ولوز. شي يصير؟ جوز ولوز.